من تتعلق بإنسان والضوج إذا ما موجود، تحس أكو حرقة هنا تصير بصدرك إذا هو ماكو. هذا حب نفسي. وأكو حب عشرة، إنسان تتعاشر معاه فترة من الوقت تشوفه صار جزء من حياتك وتشوف نفسك صارت جزء من حياته. وأكو حب كياني، تعشق إنسان بكل كيانك، تحبه بعقلك، تحبه بقلبك، تحبه بروحك، تحب كل شيء بيه، تحب كلامه، تحب منطقه، تحب السمعة، تحبه مني يتكلم، كل شيء بيه تحبه. مو تحب جزء وتترك جزء.